بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما كثيرا. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجنا من فقه آل محمد عليهم السلام. كان الكلام أحبتي المشاهدين في الحلقات السابقة حول الزمن الذي يصح فيه الصيام، وتطرقنا إلى أقسام الصيام وشروط وجوب الصوم ومن يصح منه الصوم. وسنأتي في هذه الحلقة إن شاء الله حول الكلام عن الهلال كما وعدناكم في الحلقة الماضية. بداية نرحب بالأستاذ في الحوزة العلمية ومدير مدرسة أنصار الإمام المهدي عليه السلام في النجف الأشرف السيد واثق الحسيني. حياكم الله سيدنا وأهلا ومرحبا بكم. حياكم الله ومرحبا بكم. سيدنا، بداية وبعد أن تطرقنا لشرائط وجوب الصوم ومن يصح منه الصوم كما تقدم في الحلقات السابقة، نقول بداية كيف يثبت شهر رمضان الكريم، أو ما هي الطرق لمعرفة أن شهر رمضان قد دخل حتى يصح الصوم من المكلف؟ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما. بداية نرحب بكم وبالمشاهدين الكرام، ونسأل الله أن يوفقنا لنبين لكم ما ذكره يماني آل محمد حول ما يتعلق بأحكام الصوم. أحسنت. أما بالنسبة لمبحث الهلال وكيف يثبت الهلال، فقد بين عليه السلام في كتاب الشرائع بعد أن ذكر ما يتعلق بشهر رمضان أنه نعرف بداية الشهر القمري والشهر الهلالي من خلال رؤية الهلال. ليست الرؤية هي السبيل الوحيد لمعرفة أن الشهر الهلالي قد بدأ، بل هنالك عدة طرق نعرف من خلالها أن الشهر قد دخل. ما هي هذه الطرق سيد؟ نعم، مثلا عندنا الطريق الأول، هذا طريق خاص بنفس المكلف، يعني لا يعم سائر المكلفين بل يشمل المكلف نفسه، وهو أن المكلف يرى الهلال بنفسه ولا يوجد شخص آخر رأى الهلال معه. يعني الشخص هو الذي ينفرد بالرؤية، فهنا الرؤية شرعية بالنسبة لهذا الشخص الرائي، ويثبت الهلال بالنسبة له ويكون بداية شهر رمضان. لكن هل يثبت لباقي المكلفين أو لا؟ الجواب لا، لأنه رؤية الهلال لا تثبت بشهادة شخص واحد، بل على أقل تقدير أن يوجد شاهدان عدلان يشهدان برؤية الهلال حتى يثبت لباقي المكلفين. أما شخص واحد رأى الهلال يبقى هذا الأمر ثابت لنفسه. لاحظ أن الصيام فقط لهذا الشخص الذي رأى هذا الذي يجب عليه الصيام. لاحظ كلام الإمام عليه السلام في كتاب الشرائع. بودي يعني ما دام الكلام بقراءة الكتاب حتى أن المشاهد يتابع لعله يقرأ الكتاب، أن تبين رقم الصفحة والموضوع الذي تقرأ به لعله يتابع. الموضوع بعد النظر الثاني في أقسام الصيام، قال القول في شهر رمضان والكلام في علاماته وشروطه وأحكامه. أما الأول يعني في علامات الشهر، فيقول فيعلم الشهر برؤية الهلال. هذا واضح الآن، يعلم يعني يعرف، يعني الآن نعرف أن شهر رمضان قد دخل، أو الكلام عن عامة الشهور، لكن بما أنه الكلام الآن خاص عن شهر رمضان لذلك نقيد الكلام بالشهر الكريم. فيقول يعلم الشهر برؤية الهلال، فمن رآه وجب عليه الصيام. لاحظ، وجب عليه الصيام نفسه. ولو انفرد برؤيته واحد، هذا الشخص الذي رأى الهلال يعني. شخص واحد رأى الهلال، انفرد بالرؤية لوحده، ورؤيته حجة على نفسه. زوجته معه في البيت لا تأخذ بهذا الكلام، يعني الحجة فقط على الرائي نفسه، أما باقي المكلفين لا يلزمهم بالحجة، وإن كانت فعلا هي حجة رأى الهلال حقيقة حجة على نفسه، لكن على باقي المكلفين لا تكون حجة.
إذن الطريق الأول لمعرفة بداية شهر رمضان الكريم هو أن المكلف نفسه يرى الهلال، لكن الحجة على نفسه كما قلنا. هذا الطريق الأول. هذا الطريق الأول. نعم. الطريق الثاني أنه لا نرى الهلال، لكن نعلم بأن شهر شعبان قد أكمل 30 يوما، يعني إكمال العدة كما يقولون. إكمال العدة باعتبار أن الشهر العربي إما أن يكون 29 يوم نعم أو 30 يوم. ما عندنا شهر عربي 28 يوم ولا شهر عربي 31 يوم. أحسنت. هذا غير موجود في الأشهر القمرية. فالأشهر القمرية أما 29 أو 30. نعم. طيب، حتى نثبت أن الشهر الماضي 29 لابد أن نرى الهلال في ليلة 30 بدل أن تكون ليلة 30. إذا رأينا الهلال ماذا تكون؟ الليلة الأولى من الشهر. الليلة الأولى من الشهر. نعم. لكن إذا لم نرى الهلال في الليلة الأولى من الشهر ماذا تكون أي ليلة هذه؟ الليلة الأخيرة من الشهر السابق؟ تكون الليلة الأخيرة ليلة 30. أتممنا العدة. نعم. يعني لم نرى الهلال في الليلة 30، ثبت أنه هذا إكمال عدة. هذا الشهر يكمل 30 يوما. إذا أكمل يكون اليوم التالي أول يوم التالي هو اليوم الأول من شهر رمضان. إذا أكمل شهر شعبان 30 يوما سوف يكون عندنا اليوم التالي هو بداية رمضان. إذن الطريق الثاني لمعرفة أن شهر رمضان قد دخل ما هو؟ أن يكمل شعبان 30 يوما. أحسن، بس هذا بعد أن يثبت حسابه صحيح في بداية أول الشهر. نعم، في بداية أول الشهر. أنا لا أتكلم عن شهر شعبان. نعم. كلامي الآن في حدود شهر رمضان فقط. أحسنت. فلذلك يقول عليه السلام في كتاب الشرائع: وكذا ومن نعم إلا أن يمضي من شعبان 30 يوما. نعم. فيقول هنا يعني لا يجب عليه الصيام، ومن لم يره لا يجب عليه الصيام إلا أن يمضي من شعبان 30 يوما. إذن الطريق الثاني إكمال عدة شعبان. أحسن. طيب، هذا الطريق الثاني. نعم. الطريق الثالث. الطريق الثالث لا، هو أن نرى الهلال بدل أن تكون ليلة 30 من شعبان ماذا تكون؟ الليلة الأولى من رمضان. لكن الرؤية الطريق الثالث أنه يوجد شاهدان عادلان قد رأيا الهلال. أحسنت. فإذا توفر لنا الشاهدان واتفقا على الشهادة، طبعا أقل عدد 2، لكن ممكن أن يزيد العدد، ممكن أن يرى 10 15 أكثر، لكن يثبت لا أقل شيء يثبت به الهلال هو 2، وجود 2. نعم. واضح؟ أما الواحد كما قلنا في الطريق الأول يثبت لنفس الرأي، أما باقي المكلفين لا يثبت عندهم الهلال. أحسنت. إذن الطريق الثالث هو أن يشهد شاهدان عادلان برؤية الهلال، حينئذ لا نكمل عدة شعبان. ماذا نفعل؟ نصوم اليوم الأول من رمضان. يعني عندنا الآن لو فرضنا هذا وقت المغرب ورأينا الهلال، واليوم عندنا 29 رمضان شعبان، تكون عندنا هذه الليلة الأولى من شهر رمضان. هذا الطريق. طيب، الطريق الثالث. يوجد طريق آخر؟ نعم. الطريق الرابع لا نقتصر على شاهدين عدلين، نعم، بل أن الهلال يرى رؤية شائعة في البلاد. يعني قد يسأل المشاهد يقول: ما معنى الشيوع؟ يعني الشياع كيف نعرفه؟ الشياع يعني عدد ليس بالقليل من الناس رأى الهلال. نعم. فإذا وجد الكثرة من الناس رأت الهلال حينئذ هذا شياع. واضح؟ أحسنت. فهذا الشياع يعتمد عليه في ثبوت الهلال، لكن الشياع معتمد على النقل الصحيح. يعني مثلا البعض قد يقول وسائل الإعلام قالت بأن يوم غد هو هذا اليوم الأول من شهر رمضان، ونقلها شخص من وسيلة الإعلام إلى آخر، وبدأ الخبر شاع من هذه القناة الفلانية أو الموقع الفلاني على النت مثلا، فهنا بدأ الناس ينقلون هذا الخبر شاع شخص لآخر. شاع بين المكلفين نقل هذا الخبر، لكن ما هو المصدر؟ مصدر الإعلام. المصدر إعلام وليس رؤية هلال رآها عدد من الناس. لاحظ فرق بين الأمرين. يعني الفرق بالشياع ما هو المعتمد؟ المعتمد أن عدد كثير من الناس يرى الهلال، هذا معتمد. لكن وسيلة من وسائل الإعلام تنقل ذلك ويكون المدار عليها، هنا لا توجد حجة شرعية، لأنه لا يوجد عدد رأى الهلال، بل وسيلة إعلام ذاعت الخبر وبالتالي
اعتمد بعض المكلفين عليها وبدأت الإشاعات. هذا ليس إشاعة، بدأت الإشاعات تنقل أنه قد رؤي الهلال، هذا لا يعتمد على هكذا نقل. والشائعة تنتشر بسرعة كبيرة طبعا. نعم، الشائعة ما شاء لها جناحان. نعم، تطير بهما. فهنا الكلام عن الشياع أنه عدد من الناس يرى الهلال وينقل ذلك لباقي الناس الذين لم يروه، يمكن الاعتماد على كلام هذه الكلام. يعني نقول بعبارة أخرى أنه يجب الاطمئنان من صحة الناقل للخبر. يعني الناقل لا، ليس فقط الاطمئنان، بل يوجد عدد من الناس شاهدوا الهلال ورأوه حتى نعتمد على كلامهم. أما فقط كلام من دون رؤية هذا لا يعتمد عليه. هذا في حال إذا لم يتوفر الطريق الأول أو الثاني أو الثالث نأتي لم نكمل عدة شعبان ولم نرى الهلال، لم يوجد شاهدان عادلان، بل يعني ما عندي شاهدين عدلين شهدا لي، بل سمعت من كثرة من الناس أنهم يقولون رأينا الهلال رأينا الهلال رأينا الهلال. طبعا الهلال غاب، لم يعد موجود في الأفق. يعني لو كان موجودا وأعلم بوجوده اطمأننت على ذلك، خرجت ورأيت الهلال، لأنه وجوده وكثرة من الناس تنقله يعني أن الهلال خرج بحجم يمكن أن يراه الكثير من الناس. لكن لنفرض أني كنت في وقت إفطار جالس في البيت وقد صلاة المغرب مشتغل بالصلاة وعدد من الناس رأوا الهلال، إذن أعتمد على هذا النقل الموجود في الخارج، لكن بشرط أن يكون النقل مستندا إلى رؤية البعض من الناس للهلال. فإذا الشياع عندنا هو الطريق الرابع. هذه طرق أربعة طرق فقط. نعم، هذه طرق 4 يثبت بها الهلال. عندنا طريق آخر، طريق الخامس. هذا الطريق يعني ممكن أن يتفرع على الطرق المتقدمة. يعني بإمكاننا أن نعده طريقا خامسا، أو نقول لا يدخل ضمن العدد بل هو متفرع على ما سبق، يندرج تحت الطرق، يندرج تحت الطرق السابقة. مثلا الآن لو رؤي الهلال في مدينة النجف الأشرف ولم يرى في بغداد، هل رؤية الهلال في مدينة النجف حجة على أهل بغداد أو لا؟ باعتبارها متباعدة يعني. فهنا وإن كان هنالك فرق تقريبا 180 كيلو بين بغداد والنجف، لكن مع ذلك الهلال إن ثبت في تلك البلاد ثبت في البلاد الأخرى. أحسنت. بل بالأولوية لو ثبت في النجف ثبت في الكوفة، باعتبار 10 كيلو بين النجف والكوفة. فإذا إذا ثبت في تلك المنطقة المتقاربة ثبت في الأخرى أيضا. فالنجف الأشرف ونواحيها وأقضيتها إن ثبت فيها الهلال ثبت في المدن القريبة منها، وأيضا ثبت في المدن البعيدة عنها. أحسنت. فإذا أنا لم أرى الهلال أسكن في بغداد أو في الموصل أو في البصرة، لكن أهل النجف الأشرف نقلوا لي أنهم رأوا الهلال. هل يجوز لي أن أعتمد على هذا النقل؟ نعم أعتمد عليه. يعني حكمه حكم ماذا؟ حكم الشيعة. أحسنت. شرط يعني خرجت الكلام من النجف الأشرف، أما شاهدان عدلان رأوا الهلال أو شاع بين الناس رؤية الهلال. إذا رأيت لماذا قلنا يمكن أن نرجع هذا الطريق إلى بعض الطرق المتقدمة، يندرج تحت الطرق المتقدمة. إذا سواء كان الرؤية في البلاد المتقاربة أو في البلاد المتباعدة فحينئذ يثبت الكلام إن شاء الله عن الطرق المتباعدة وكيف يثبت بها الهلال. نعم. أحسن سيدنا. بعد هذه المقدمة، بعد أن ثبت طرق 4 أو 5 إن صح التعبير على 5 طرق لإثبات دخول الشهر المبارك، الهلال بهذه الأهمية، يعني هل نستطيع أن نقول إن الاستهلال واجب على المؤمنين حتى يعرفوا مثلا في كلام الطريق الأول على فرض أن رؤية الهلال ممكنة، هل نستطيع أن نقول أن رؤية الهلال أو الاستهلال واجب؟ نعم، سؤال جيد. هسه بالبداية نبين للمشاهد الكريم ما هو معنى الاستهلال، وبعد ذلك نبين ما هو حكمه. يعني لا بد من تحرير الموضوع ثم نحرر الحكم. الاستهلال هو خروج الناس لرؤية الهلال. الناس تخرج على أماكن معينة، مثلا عادة تكون أماكن مرتفعة حتى يروا الهلال. هذا من حيث الموضوع. فإذا عرفنا الاستهلال خروج المؤمنين لرؤية الهلال. بداية من الاستهلال كحكم واجب على الجميع، كرد السلام. من قال السلام عليكم وجب على الجميع أن يردوا السلام. لكن إن تصدى له شخص ورد السلام سقط عن الباقين. كذلك عندنا دفن الميت، تغسيله تكفينه تجهيزه واجب على الجميع. إن تصدى له شخص هو بيسقط سقط عن الباقين. يسمى بالشرع هكذا واجب بالواجب الكفائي.
الواجب الكفاية يعني إذا تصدى له شخص سقط عن الباقين، مع العلم أنه يجب على الجميع بمساحة واحدة. أحسنت. على الجميع. فإذا ما دام قد عرفنا أنه واجب كفائي، يعني إذا تصدى بعض المؤمنين خرجوا لرؤية الهلال سقط عني وعنك الذين لم نخرج، لكن بداية يجب على الجميع. أحسنت. لذلك الأفضل أنه تعين لجان في كل منطقة، تعين لجان للاستهلال. هؤلاء يعني مكلفون توجد فيهم شروط معينة نخرجهم للاستهلال، فإذا خرجوا للاستهلال بعد تكليفهم هذا يعني أنهم بتعيين لجان معينة في المدن والمحافظات والدول، آنذاك التكليف صار ماذا؟ يعني عيننا صار الواجب تعين على هؤلاء، لكن هذا يعني لا يسقط الوجوب إن لم يخرجوا، نبقى نحن أيضا مكلفين عليهم. لكن إن خرجوا سقط عن الباقين. سقط عن الباقين. أحسنت. فإذا بالاستهلال هنا نحتاج أين نحتاج الاستهلال؟ نحتاجه هنا كي نحتاج إلى شاهدين عادلين، أو بعض الأحيان بعض اللجنة، بعض أفراد اللجنة، شخص واحد رآه لكن لم يره غيره في العالم، يكون حجة على هذا الشخص ولا يثبت على الباقين. أحسنت، جزاكم الله خير. سيد، بعد أن عرفنا أن الاستهلال واجب كواجب كفائي، نعم، هل هناك وقت محدد أو زمن يخرج به المكلف لكي يرى الهلال، أم يبقى يخرج في كل وقت؟ نعم. وسنأخذ الجواب عن هذا السؤال من أحبتي المشاهدين، ابقوا معنا.